شو رأيكم اليوم فرجيكم كيف تعملوا أطيب بيتزا إيطالية وبالبيت. إذا بتروحوا على إيطاليا، مع إنه أنا ولا مرة رايح على إيطاليا، تكتشفوا إنه البيتزا خاصة بنابولي بسيطة جدا جدا. يعني عندهم عجينة وبندورة وجبنة طازة ومخبوزة على فرن حطب. يعني الواحد لما ياكل بيتزا بإيطاليا بيستمتع بطعم البندورة، بيستمتع بطعم الجبنة، ما بتحس بعجقة البيتزا. يعني بالنهاية نحن ما عم ناكل كوسة وباذنجان محشي، والله أنا غلطان. فعشان هيك أهم شيء بالبيتزا هي العجينة. لما تنجح العجينة الباقي كله بينجح. فإذا أساس العجينة هو الطحين. عشان هيك نحن بدنا نستخدم طحين قوي، تكون نسبة البروتين بالطحين كتير عالية. لما نعمل العجينة ونيجي نمدها للعجينة للبيتزا ما رح نستخدم الشوبك. هيدا الشوبك رح نكبه، ما بدنا اياه. بدنا نستخدم ايدينا، بدنا نمد العجينة على ايدينا. عشان هيك لما العجينة تكون قوية بتمط بدون ما تنخزق وتكون سهلة مطتها. فإذا أنا رح استخدم اليوم طحين بسموه بإيطاليا تيبو تسيرو تسيرو، معناتها تايب 00. هذا طحين كتير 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 ناعم ونسبة البروتين فيه عالية. إذا بتلاقوا منه هذا الطحين، هذا اسمه كابوتو الشركة اللي بتصنعه، أو في أي طحين تاني إذا كان عليه 00 معناتها هذا الطحين مناسب لهذه البيتزا. هلا في كتير ناس تسمع بالجلوتين بس ما حدا بيعرف شو هذا المضروب الجلوتين. الجلوتين هو بروتين أو نتيجة اندماج بروتينين بالطحين اللي هن الجلوتينين والجلايدين. لما يندمجوا مع المي بيعملوا شبكة بتصير تخلي العجينة تمط. وهيدا الجلوتين كل ما كان أكتر أو نسبته أعلى بالطحين كل ما كانت العجينة أمسك وقوية. عجينة البيتزا مكوناتها كتير سهلة: طحين، مي، خميرة وملح. بالإضافة للمكونات طريقة العجن كمان بتأثر. في كذا طريقة مقسومين لفرعين: فرع المباشر وفي فرع غير مباشر. المباشر معناتها بنجمع كل المكونات مع بعضها وبنعمل العجينة ونتركها لترتاح، ممكن نتركها يوم، يومين، 3 أيام. والطريقة الغير مباشرة هي عبارة عن تقسيم المكونات لقسمين. أول قسم بنحضر فيه بسموه بالإنجليزي البريفرمنت، معناتها العجينة اللي حنستخدمها كخميرة بعدين للقسم الثاني. بنحضرها، بنتركها بالبراد أو برا البراد ليوم يومين، وبعدين بنستخدم هيدي العجينة لتكون هي الخميرة للعجينة النهائية. يعني الباقي المكونات بنضيفهم على هاي العجينة وبيطلع عنا آخر شيء العجينة النهائية. أنا اليوم رح فرجيكم كيف رح نعمل العجينة بطريقة بسموها البيجا بإيطاليا. في طرق تانية غير مباشرة مثل البيجا بسموها البولش، بس اليوم نحن حنركز على البيجا، بعدين ممكن نعمل حلقات نحكي فيها على البولش. البيجا رح تبلش معنا بطحين، مي وخميرة. حنحط كل كمية الطحين وكل كمية الخميرة، بس ما رح نحط كل كمية المي. اوكي، المي حيكون 50% من كمية الطحين. منخليهم يوم او يومين يتخمروا، وبعد ما يخلص فترة التخمير بنفس اليوم اللي حنعمل فيه البيتزا رح نضيف كمية المي لنوصل لنسبة معينة يلي هي أنا حعملها 65% من نسبة الطحين. فعنا الميزان، أكيد الميزان الديجيتال. حنستخدم الطحين 00 مثل ما اتفقنا، 450 جرام من الطحين. فدايما نحن نستخدم الميزان عشان يطلع معنا نفس النتيجة كل مرة نعمل فيها العجينة. حنحط 450 جرام من الطحين وبنضيف عليهم خميرة فورية 1.5 جرام. اوكي، فهيدي تقريبا 1.5 جرام. ما ضروري نخلط الخميرة بالمي، هيدي خميرة فورية. عادة الخميرة الفريش أو الطازة لازم تنخلط بالمي لتبلش تتفاعل، أو في خميرة بيسموها بالإنجليزي أكتيف دراي ييست، كمان هاي لازم تنخلط بالمي عشان تتأكدوا إنه متفاعلة مع الطحين. بس الخميرة الفورية الناشفة عادة تخلطها بالطحين، ممكن تحط فوق المي، أو إذا بدك تخلطها بالمي كمان بيمشي الحال. بدنا نحط مي
نص كمية طحين. عندنا 450 جرام من الطحين، حنحط نصهم كمية المي يلي هي 225 جرام أو 225 ملليلتر. فحصفر أنا الميزان وراح أخلط المي، بس ما بدي أحطهم كلهم ضربة واحدة. الفكرة من البيجا إنه نحن بدنا نكبتل العجين، بس ما بدنا الجلوتين يتفاعل، ما بدنا نعمل شبكة جلوتين، بدنا بس المي يوصل لكل الطحين ونتركهم يتفاعلوا ليوم أو يومين. عشان هيك منحط المي ومنحرك، بس ما حنحطها على المكنة ولا حتى أعجنها بإيدي. بدي أنا حرك المي والطحين لتوصل كل نقطة مي لتوصل لكل الطحين. يعني ما بدي أنا يبقى عندي طحين ناشف، لازم كل الطحين يتبلل. أوكي، فهلا عندي أنا حكمل الموضوع. عندي 130 جرام، بدي وصلها ل 225 جرام بنفس الطريقة. يعني ممكن تزيدون شوي شوي وترجع تحركوا مثل ما شايفين. ببلش الطحين يكبتل مع المي. فعندي بعد شوي صغيرة 225 قلنا، هاي صاروا 225. هيك بنكمل تحريك بهالطريقة ليوصل عندي المي لكل الطحين. ما بدي أنا يوصل يعني ما بدي يكون في ولا شوية طحين ما واصل لهم مي بهالطريقة. فكملوا تحريك بهالطريقة لا يوصل معي مرحلة ما بقى في ولا طحين ما واصل له مي. أهم شيء إنه ما تعجنون، ما بدنا نعجن العجينة بهالفترة هاي. اوكي، بتحركون. هنشيل اللي علقانين من تحت بالارض، حركون بايدكم، بس جربوا ما تعجنوا العجينة. اوكي، نخلطهم ببعض. خليك لما تعجن خليك هيك ناعم، ما تكون جفص. الاكل وخاصة العجين بده نعومية، فخلي ايدك هيك شوي ناعمة. شوف هيدي اللي بدنا اياه. اوكي، بدكم شيء مثل هيدا. اوكي، ما بدكم تعملوا عجينة، بدنا بس نوصل المي لكل الطحين بقلب العجينة. اوكي، هلا بس تصير جاهزة رح نحطها اي وعاء او تابروير او اي شيء ممكن يتغطى او يتسكر. حنضيفهم، حنحطهم جوا. اوكي، اذا بعد في شوية طحين مثل ما عملنا قبل ممكن نخلطهم بهيدا الوعاء، بنسكر عليها وننساها. انا حضرت البيجا قبل بيومين، هيدي صار لها يومين عم تتخمر مثل ما شايفين. بصير شكلها يعني بتتماسك، وبتبلش الخميرة تطلع ثاني اكسيد الكربون او CO2. فنحن هيدي العجينة رح تكون البيجا تبعيتنا. حنحط عليها كمالة المي والملح، وحط عليها شوية عسل. ليش؟ لأنه الخميرة استهلكت معظم النشويات اللي بالطحين، فأنا بدي أعطيها شوية أكل عشان ترجع تتفاعل. لأنه إحنا بدنا نعمل فيها العجينة وبدنا نتركها لترتاح كمان، بدنا إياها تنفش. فلتنفش بدي طعمل الخميرة لأنه أكلت كل النشويات اللي بقلب الطحين. فأنا راح أزيد عليها كمالة المي لوصلها ل 65% من نسبة الطحين الأساسي. حزيد عليها الملح، حاط 15 جرام ملح و5 جرامات عسل أو سكر بس لحتى الخميرة تتفاعل. حنبلش عجن مثل ما قلت لكم. حنحط المي شوي شوي، فبنضيف يعني شوية مي ونشتغل بالعجانة. أكيد العجانة هاي بدنا، بما إنه العجينة قوية، لازم تحطوها على
اسرع سرعه. يعني حطوها مثلا، هيدي عندي انا من 0 ل 6، ححطها على 6. من بعد ما تركناها ترتاح، اكيد هي ومغطايه ربع ساعة ثلث ساعة، بس عشان العجينة ترتاح لنقدر يعني نقسمها لطابات نحضرها للبيتزا. بعدين شوية زيت زيتون، وبدنا نعمل حركة بسموها بالانجليزي سلاب اند فولد، يعني بدنا نخبطها للعجينة على البلاطة ونبرمها على حالها. مثل ما بتشوفوا حنشيلها من النص، هنرفعها نخبطها وننزلها على البلاطة، نخبطها وننزلها، نخبطها وننزلها ليصير معنا تقريبا مثل طابة. فهيك شبكة الجلوتين بتصير أقوى وبتصطف عشان تصير العجينة ناعمة. مثل ما شايفين هلا ما بقى تلزق على الإيدين. هيدا الموضوع حنعمله حوالي 3 مرات، كل ربع ساعة بتكون العجينة ريحت، بنشيلها سلاب اند فولد، بنخبط وبنلفها على حالها. هيدي تاني تريحة. هلا انا ممكن ريحها بعد اكتر، يعني اعمل الحركة هاي 2 أو 3، بس بما انه انا حضرت العجينة مسبقا رح فرجيكم بس كيف نقطعها على طبات وكيف بنزينهم وكيف بنشكلها، وبعدين نشتغل على العجينة اللي انا محضرها. ف مثل ما قلت لكم رح نستخدم 250 جرام ل 260 جرام كل طابة. هيدي العجينة بتعمل لكم 3 بيتزايات كبار حوالي 12 انش كل وحدة. فشوية طحين على بنقطعها مثل ما شايفين. حنزين تقريبا كل وحدة 260 جرام. اوكي، هذه شوي زيادة. اوكي، هاي 260، يعني طلعوا 2 260 وحدة 270. اوكي، فهيك عنا 3 طابات. التشكيل ممكن كمان نفس الشيء، تحطوا شوية طحين او زيت على الايد. بدنا نحركها بطريقة نلفها على بعضها عشان تصير عنا شو طابة. واهم شيء انه من تحت ما تكون مفتوحة، يعني بدكم تسكروا كل المسامات عشان الهواء او السي او 2 يضلوا جوا الطابة. فاذا مثل ما شايفين انا حضرت 3 طابات نفس الطريقة. شوفوا كيف من هيدا الحجم لهيدا الحجم، يعني اولموست تقريبا مش بس ضعف، صارت 3 مرات حجم اللي كانت عليه. هلا بالنسبة للطابات بدنا نشيلهم بطريقة انه ما نخربط الشكل تبعها، يعني بدنا نخليها قد ما فينا انه تضلها دائرية. فهون ممكن نحن نستخدم الطحين بس لحتى نقدر نتحكم فيها ونفصلهم عن بعض، لانه صاروا كتير كبار. فمثل ما شايفين حطوا شوية طحين على ارض الصينية. شوفوا الغازات كيف بلشت تنفخ لانه مليانة صارت غازات. رش عليها شوية طحين من فوق لانه بدنا نحملها بايدنا. اوكي، فهلا كمان من تحت بحركة وحدة حنشيلها مثل ما شايفين، حنحطها فوق الطحين اللي عنا على البلاطة. مثل ما شايفين كمية الغاز اللي فيها كتير قوي.
عشان هيك نحن بدنا نحاول ان نفردها بطريقه انه نطلع الغاز لبرا. اوكي، هلا اكيد ما بدنا طحين، بدنا نحاول قد ما فينا انه ما ندقر الطرف ونكبسها مثل ما شايفين لبرا عشان نطلع الغازات كلها هاي لبرا. ممكن نقلبها ونفردها بطريقة دائرية مع الحفاظ على شكلها والحرف تبعها انه اوكي. فحجيب انا هاي، بدنا نحط البيتزا عليها، نطلعها لهون. هلا عندنا بندورة، صلصة البندورة. هيدي الصلصة بتجيبوا بندورة مقشورة، ممكن تجيبوا علب يعني، او اذا بدكم تجيبوا بندورة طازة بتحطوها بمي سخنة بس عشان تقدروا تقشروها، وبيرجع تقشروها وبالخلاط ضربة صغيرة مع شوية ملح بس، ما بدها شي تاني. هاي جبنة موتزاريلا، بس مش الموتزاريلا تبعيت المبروشة اللي ناشفة يعني. هاي بدها تكون شوي طرية فيها مي، بس ما يكون الموتزاريلا الفريش اللي بيكون طابات يعني، لانه هديك بتنزل كتير مي، ونحن ما بدنا انه المي ينزل على البيتزا ويخرب العجينة. اوكي، العجينة صارت جاهزة، البيتزا صارت جاهزة، بدنا نفوتها على الفرن ضربة وحدة، ما بدنا يعني كتير نحركها لأنه العجينة كتير ناعمة وريقة، فممكن نخربها إذا كتير طولنا نحن وعم نسحبها. فبدك تنزلها شوي شوي الفرن. هاي جبنا شو اسمه. اوكي، هلا حتشوفوا كيف إذا بتعايروا الوقت. هلا حتلاحظوا إنه خلال دقيقة لدقيقة ونص ماكسيموم البيتزا رح تكون جاهزة، لأنه حرارة الفرن تقريبا 400 درجة مئوية الأرض، ومن فوق يمكن فوق ال 500. فأكيد هلا أنتم بالبيت حتقولوا إنه نحن ما عندنا هيك فرن. إن شاء الله بحلقات جديدة رح نحكي على كيف ممكن نوصل لنتيجة مقبولة بفرن البيت. مثل ما لاحظتوا الحرف نفخ، ما نفخ كتير. الجبنة صارت دايبة، بدها شوي صغيرة، والبندورة أكيد كمان استوت، صارت طعمتها كتير طيبة. ومع الحطب كمان، طعمة الحطب المحروق هيعطيها نكهة غير شكل. اوكي، هيدي بيتزتنا مثل ما شايفين، بيتزا إيطالية بفرن الحطب، شيء غير شكل. البيتزا الإيطالية لما تحملوها ما بتهدى يعني، بتوقع على حالها. فطريقة الأكل بإيطاليا أنه بلفوها ضربة وبيرجعوا بيحملوها عشان تضلها ثابتة. فهيك بتعرفوا انه البيتزا مزبوطة اذا كانت ايطالية ولا لا. فمثل ما شايفين الطرف تبعها من جوا يعني فاضي، ما في شيء، منه عجين. هيدا كله شوفوا كيف بس تكبسوها خلص بتفضى. ما فيني استنى، انا لازم اكل، بس خايف احرق حالي.
يا ويلي يا ويلي، هيدي الأكلة أنا غرامي، سخنة بس طيبة. عيني شوفوا من تحت مستوية رائعة. يعني هيدي الألوان هاي كلها ريحة حريق الحطب غير شكل. فمثل ما شايفين يعني العجينة اللي عملناها اليوم بلشت تنفش. يعني هيدي بعد ساعة أو ساعة ونص بتكون صارت جاهزة. هيك بنكون خلصنا حلقتنا اليوم. عملنا بيتزا إيطالية بعجينة رائعة. إذا بتجربوها بالبيت رح تدعولي. إذا حبيتوا هذا الفيديو مثل العادة ما تنسوا اللايك، ما تنسوا كمان تشاركوا هذا الفيديو بأكبر عدد ممكن. وما في يعني ما راح ازعل اذا اشتركتوا بالقناه. هيك بتشجعوني، بتفرجوني انه انا اللي عم بعمله عن جد مفيد. وبتمنى انه تعلقوا كمان اذا جربتوها هيدي العجينه، اذا جربتوا هاي البيتزا اكتبوا لي بالتعليقات كيف كانت النتيجه. وانا ان شاء الله حنعمل حلقه على نفس الموضوع، موضوع المناقيش، موضوع البيتزا، كيف فينا نعمله بفرن البيت. نشوفكم قريبا.